양 이거 무슨 일이에요? 윙치키라니까. 아 근데 인스타 공부도 하겠어 이제. That's fine, it's a video. Became 40. 40. 35. 35. Yeah, yeah. شايفة يعني خمس معانا كده. تمام. Is it called? ايه يعني؟ والله انا متفق. ما شفتيش بالحفلة عامل ازاي؟ انا بالحفله الناس علي كلها علي علي على بالي. علي Yeah. Yes. Thank you, Shukran. صوري مصريه بتقطع وبيجي من الدنيا. اوكي يلا صوري ماشي. نقطع منين بقى؟ ثواني. عقبال كيكة الويدنج يا حبيبتي. خلاص يا خالد. There's a paper. انتي عملتي ايه في سجن؟ And ما رحتيش صح؟ رحتي؟ قصدك ايه؟ علشان تلبسيها في عيد ميلادك يعني؟ واو يا سلمى. واو. انتوا هتعملوا ايه؟ انا هاخد تاكسي. تاكسي؟ طب ايه ده؟ اقول لك عليه.
لا بس انا كده انا صاحب معاك الساعه 8 اه بعيد. شعبي ما هي كده انا اتاكدت ان جايه صور دي منين؟ كانت اتنين انت بقيت اسمك. لا كان حسيت ان هي شغاله في المعادي انا عملت التأمين استلم تطوير الشريط ده بتقول لي ايام بقالها يجي 10 سنين بتقول لي 70 جنيه. عبيطه ايه؟ الكلام ده من زمان ده بس لو كده تقول لك 1000 جنيه انت عبيطه. الناس بتتكلم يا عنها ما انت هي كده وكده وكده. الناس زمان قبل اللي بدلنا حاجه